بكرة الدنيا تضحك الزهر يلعب وهتيجوا تتلزقوني. اولع اقوم فاير فاير، انا العوي فامباير باير، انا خطر خطر ما بشوفش حد ظلومي. اللي فات حاجة واللي جاي حاجة، حضاري الان ملك السعادة، شربة الاداء بكل الشكا، اغيب واجي اجمد بسيادة. مش معنى ان ايدي تبقى تهدد، لا ده انا جايب بمزاجي. طب اركنوا ده انا جيت اقعدوا في البيت، انا راجع عارفكم تاني. بغيب ما مغيب